شيلة من كلمات وأداء الشاعر محمد فيصل المتعاني. سلام تسليمان وصل الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. السيد اسمع لامسا ما لنا صيت الزايدي، أبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في الساعة. البارحة كل الرقد وانا على مركا يدي، أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة، أبغى التقي بالشعر وأبغي كيف ما هو عايدي، مضموني يصل الثرث ويضرب اللي يسمعه. لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي، وباتحدى الأصمعي في عكاظ وابني صومعه. دعاني الدعي وناداني وانا جيت عدي، نجدد عهد الصداقة والوصل ما نقطعه. من كبر جهد الأجودي معروف بيت الأجودي، ابحث عنه حتى في جوجل ما بتلقى موقعه. دامت وفود الناس مثل الحج الأكبر في كدي، لحفل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه. سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي، شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه. أبوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي، مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبعه. والزايد اسمع لامسا ما لنا صيت الزايدي، يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في الساعة. البارحة كل الرقد وانا على مركا يدي، أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة، أبغى التقي بالشعر وأبغي كيف ما هو عايدي، مضموني يصل الثرث ويضرب اللي يسمعه. لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي، وباتحدى الأصمعي في عكاظ وابني صومعه. دعاني الدعي وناداني وانا جيت عدي، نجدد عهد الصداقة والوصل ما نقطعه. من كبر جهد الأجودي معروف بيت الأجودي، ابحث عنه حتى في جوجل ما بتلقى موقعه. دامت وفود الناس مثل الحج الأكبر في كدي، لحفل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه. سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي، شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه. أبوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي، مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبعه. والزايد اسمع لامسا ما لنا صيت الزايد، يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في الساعة. شيلة بمناسبة زواج الشاب فهد بن تركي الزايدي، من كلمات الشاعر فهد الزايدي ومن أداء المنشد شاهر الوعيلي. عندنا صالح وفي الحفل الكبير، حياكم الله تراحب المطر، حي الله الضيف والجمع الغفير، الليل فونا على عز وقدر. يا مرحبا بالكبير وبالصغير، في حفل شيخين يرحب من عصر، في حفل شيخين يرحب من عصر. يا ليلى لا لا ليلى لا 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 لا، يا ليلى لا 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 لا. يالله انا طالبك وانت القدير اللي بكفك مفاتيح القدر، اجيرنا من لهاي بزمهرير، وتجعل لنا جنتك دار ومقر، وتعيننا وانت بعبادك بصير. يا واحد عالم احوال البشر، تعبت سهر كيث ذا الاخر، ولبان جدي ولبان الفجر، ولبان
صبر البعير وادحم كبار لها قاوي بالصبر. حي الله الضيف والجمع الغفر اللي لفونا على عز وقدر عندنا صالح وفي الحفل الكبير. حياكم الله تراحب المطر حياكم الله تراحب المطر. يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا بالكبير شيخين يرحب من عصر حلت هل الجود والسيف الشطير ربعي بن زايد اسهم الخطر في حفل تركي بعد هذا الضمير قمت تنقى من بيوت الشعر. لا جاتنا دعوة ما نستخر ولا لنا دون ميقف عذر ولا لنا دون ميقف عذر. يا لا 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 يا لا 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 تركي زبون المراجل والأمير راعي هلا في يسر ولا عسر محكم الشور لا ضاع الشوير راعي المواقف وحزام الظفر. تزهاه كلمات نعم وبها جدير أنا أشهد أنك كفو سر وجهل. تزهاه كلمات نعم وبها جدير أنا أشهد أنك كفو سر وجهل أنا أشهد أنك كفو سر وجهل. يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 ومن التهاني مثل فوح العبير انزفها لان عريس المعتبر. مبروك يا فارس الحفل الكبير فهالسمي وباسمه نفتخر. مبروك يا فارس الحفل الكبير فهالسمي وباسمه نفتخر. الله يتمم لك أفراحك بخير ويوفقك يا سمي طول العمر ويوفقك يا سمي طول العمر. يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا الله أنا طالبك وأنت القدير اللي بكفك مفاتيح القدر. أجرنا من لهايب زمهرير وتجعل لنا جنتك دار ومقر وتعيننا وانت بعبادك بصير. يا واحد عالم أحوال البشر كعنت ساهر كيثر ذان خير ولا بان جدي ولا بان الفجر ولا بان جدي ولا بان الفجر. يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 بين الهداوي وتحديد المصير ضاع التعب لا ثمان ولا عشر. يا ليت صبري مثل صبر البعير وادحم. يا لا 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 يا لا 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 مبروك يا فهد وكل يهني ليلة فرح تعدل ثلاثين ليلة. واللي دعانا راعي الصيت تركي مبروك يا فهد وكل يهني ليلة تبات عدل ثلاثين ليلة. كل رقد وانا على مركايتي اسامر القمرة وطالع في الجهات الاربعه. ابغى التقي بالشعر وابغي كيف ما وعايتي.
صالح كان ونعم حاتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبعه والزايد اسمع لامسه مولانا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا بالسعة البارحة كل الرقد وانا على مركايتي أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة أبغلتك في الشعر وابغي كاف ما وعايتي مضمون يصل للثر مثل الحج الأكبر في كدي لحبل فهد اللي تقدم للوجوب وسنعه سلام تسليم نوصلها الثريا والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه أبوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبع والزايد اسمع لامسه مولانا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا بالسعة ولا عسر امحك
عصر حلتها للجود والسيف الشطير ربعي بن زايد اسهم الخطر في حفل تركي بعد هذا الضمير قمت تنقى من بيوت الشعر لا جاتنا دعوة ما نستخر ولا لنا دون ميقف عذر ولا لنا دون ميقف عذر يا لا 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 يا لا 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 تركي زبون المراجل والأمير راعيها لا في يسر ولا عسر محكم الشعر لا ضاع الشوير راعي المواقف وحزام الظفر تزهاه كلمة نعم وبها جدير أنا أشهد أنك كفو سر وجهر تزهاه كلمة نعم وبها جدير أنا أشهد أنك كفو سر وجهر أنا أشهد أنك كفو سر وجهر يا لا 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 يا لا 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 ومن التهاني مثل فوح العبير انزفها للعريس المعتبر مبروك يا فارس الحفل الكبير فها السمية وباسمه نفتخر مبروك يا فارس الحفل الكبير فها السمية وباسمه نفتخر الله يتمم لك أفراحك بخير ويوفقك يا سمي طول العمر ويوفقك يا سمي طول العمر يا لا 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 يا لا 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 البارحة كل الرقد وانا على مركايتي أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة مثل الحج الأكبر في كتيل حفل فهد اللي تقدم للوجوب وسنعه سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه أبوك صالح كان ونعم حتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبع والزايد اسمع لا مسمى لنا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعة البارحة كل الرقد وانا على مركايتي أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة أبغى ارتقي بالشعر وابغي كاف ما وعايدي مضموني يصل للثرث ويطرب اللي يسمعه لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وبات حتى مثل الحج الأكبر في كتيل حفل فهد اللي تقدم للوجوب وسنعه سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه أبوك صالح كان ونعم حتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبع والزايد اسمع لا مسمى لنا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعة بسم الله الرحمن الرحيم لك الحمد يا ربا جليلا ومنعما لك الحمد حمدا مستحقا معظما وشكرا على الأفراح شكرا عداده بحجم الجبال الشم والأرض والسماء حمدا على هذا الزواج المبارك بوجودكم وشكرا على هذا الفرح العاطر بقدومكم ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثر. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبر. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلاماً على أسماعكم ألقيه يفوح طيباً والشذا يغشاه. شرفتم الدار فازدانت بكم وتلألأت نوراً فشع سناه. أيها الحفل الكريم وأيها الضيوف الأكارم وأيها الفرح المتألق بطيب الحاضرين، أهلاً بكم في ليلة من ليالي الوصل والوفاء، وفي أمسية ازدادت بهاء إلى بهاء، قد فاحت بأريج المسك والعود وتكللت بإكليل من أجمل الورود. في ليلة نحتفل بها بمناسبة زواج الشاب فهد بن تركي الزايدي، والذي نسأل الله عز وجل أن يبارك له هو وزوجه، وأن يبارك عليهما، وأن يجمع بينهما في خير. وبهذه المناسبة السعيدة أيها الحضور الكرام، يرحب بكم الأستاذ تركي بن صالح الزايدي، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. الأنس حل وحان الأنس والسمر، وأشرق الحفل ترحيبا بمن حضروا. يا مرحبا بعداد الغيث منهمرا، أهلا وسهلا بكم ما أورق الشجر. أيها الحفل الكريم، أعددنا لهذه المناسبة مشاركات علها أن تحوز على رضاءكم وأن تصل لشيء من وفائكم. نبدأها بتلاوة عطرة يشنف بها الأذان الشاب البراء علي القحطاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. كلمة ترحيبية يقدمها والد العريس الأستاذ تركي بن صالح الزايدي. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الأعزاء، حفلنا الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلاً وسهلاً بالرجال أبناء الرجال، أهلاً وسهلاً بالأكارم أبناء الأكارم، الذين يعرفون قيمة الرجال ويقدرون مواجيب الرجال، جاءتهم الدعوة ولبوا النداء. حياكم الله وبياكم، حللتم أهلاً ووطأتم سهلاً، نرحب بكم أجمل الترحيب، ونشكركم كل الشكر على تلبيتكم دعوتنا وتشريفكم زواج ابننا الشاب فهد بن تركي الزايدي. وباسمكم جميعاً نزف له أسماء التهاني والتبريكات بمناسبة زواجه، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
ونسأل الله سبحانه أن يرزقه الذرية الصالحة البارة، ويكتب له السعادة في الدارين وإياكم أجمعين. شكراً لكل من تعنى وحضر وشاركنا حفلنا بالحضور أو بالاتصال، ونلتمس العذر لمن غاب واعتذر، ونسأل الله أن يديم علينا وعليكم الأفراح والسعادة، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. والحمد لله أولاً وأخيراً، وهو الذي بنعمته تتم الصالحات. وختاماً، سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. ويضيف لحفلنا هذا كلمة للشيخ أحمد بن سعيد الزايدي شيخ قبيلة الزود. بسم الله الرحمن الحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أيها الحضور الكريم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله. أصالة عن نفسي ونيابة عن أبناء الشيخ صالح الزايدي، نرحب بالجميع، نرحب بالجميع من ضيوف قبيلة الزود وبقبيلة الزود، فأهلاً وسهلاً بالجميع. نرحب بالأرحام وبالزملاء وبالجيران، نرحب بأبناء عومتنا من قبيلة ربيع ومن أبناء عومتنا قبيلة الزود أهل الحلاة بجميع القبائل بدون استثناء، فأهلاً وسهلاً بكم، حللتم أهلاً وطأتم سهلاً. وباسمكم جميعاً نبارك للشاب فهد الزايدي، ونقول له كما قال الرسول: اللهم صل عليه، اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. نكرر الترحيب بالجميع، فأهلا وسهلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا، واثني جزال الترحيب، والضيف نور حفلنا من مجيه ترحيبة ما حافها الشك والريب، والعود الأزرق يسبق الشاذلية، ربعي عليها يرهي الراي ويصيب، آلات زايد عزوة صيرمية، اليادع الداعي تسد المطالب، لضيوفها تثني جزيل التحية، وأغلى التهاني بريحة الورد والطيب، أهديتها لمن يستحق الهدية، فهد رفيع الشان صقر المراقيب، يرزقه ربي بالحياة الهنية، مناسب شيخ عريب المناسيب، محمد المذكور راعي الحمية، مناسب شيخ عريب المناسيب، محمد المذكور راعي الحمية، من ربعي أهل الطيب وأهل المواجيب وأهل الوفا والشهرة العالمية. أيها الحفل الكريم، الآن نستمع وإياكم إلى بعض القصائد الشعرية مع الشاعر عبد المغني معيض العيلي. يا منبر الشعر، ما للشعر عندك حضور، إن كان ما جاء رموز يلفتون النظر، والله ما تغريني الشهرة وحب الظهور، هامش إلى حضرة تلفت نظر من حضر. مساكم الله بالخير، نبارك العريس نتمنى لها التوفيق والحياة السعيدة والذرية الصالحة، صلوا على النبي. الشعر له معنى ومبنى ومقصود، وكل من الشعار ياخذ نصيبه، والليل هالمعرس فهد منجب افهود، حاز المكاسب والمناسب عريبه، كساب لقاله وكساب للفود، واللي يبغى له شيء لازم يجيبه. الشعر له معنى ومبنى ومقصود، وكل من الشعار ياخذ نصيبه، والليل هالمعرس فهد منجب فهود، حاز المكاسب والمناسب عريبه، كساب وطاله وكساب للفود، واللي يبغى له شيء لازم يجيبه، وعيال عمه ظخر وحزام وعضود، الكل منهم حظ من يعتزي به، الزايد دايم على طاله يزود، الزود فيهم قبع ما هو غريبه، لين صار اسم مخلد وموجود، اسم تفاخر بقبايل عتيبه.
الزايدي دايم على قاله يزود الزود فيهم طبع ما هو غريبه لين صار اسم مخلد وموجود اسم تفاخر به قبايل عتيبه تاريخهم واضح وبين ومشهود ما فيه لا شكه ولا فيه ريبه اهل النبا والقيل والعز والجود اهل المواقف والفعول العجيبه. الله المتكبر الفرد الصمد جل جلاله استعين في المواقف العظيمه واستجيره يا كريم الوجه عبدك ما اقدر يكمل كماله ومبغى يرضي ضميره ما اقدر يرضي ضميره الخطا والنقص والتقصير خصله من خصاله وانت الكامل عظيم الملك علامه السريره قبل لا يبدا المسيره فوض امره واتكاله يوم وجهك واستعانك قبل لا يبدا المسيره انك تدله لدرب الخير عن درب الضلاله وانك تعينه بيسر ونصر وتيسر مصيره جعل نهج نهج سيده لأمه وصاحبه وآله والكتاب وما رواه الترمذي وبوه ريرة جعلني عون الرفيق وجعلني راعي جماله وجعلني مع طيبين الذكر اللي سمعه وسيره شاعر يسخر بيوت الشعر ويسوق الجزاله ويتربع فوق عرش الشعر بالشعر ويدير ما احد يلحق مداه ولا احد يحصر خياله مستعد يحط الارض الواسعه قد الشعيره حسب تفكيره وتفسيره ورايه واحتماله واللي بيوافقه ويصادقه ويقول خير هالامور الكايده من خبرته ترجع سهاله لا عقه الله عقل واعي وتدبير وبصير هم رجل ما عقه الله عقل حالته حاله كل يوم يصبح بديره ويمسي له بديره اشهد الشعر وقفه قبل لا يصبح رساله لا دعا داع المواقف والمهمات الكبيره ابتدى وقت التساوي وانتهى وقت الجهاله بعد ما عبد العزيز ارسى على شبه الجزيره انطلق واثبت وجوده لين نال الحكم ناله واستتب الامن والامان في فتره قصيره بالسياسه والدراسه والفراسه والبساله والصرامه والزعامه والمصاقيله الشقيره واربعين من الرجال اللي لهم قاله وقال كل منهم ينكحل في الريس ويصد المغيره تحت راي الحاكم ابن سعود والحكم استوى لحاكم ما له مثيل وحاكم ما فيه غيره ما تردد عن ثرى نجد العزيز وعن جباله احتزم مقدم ورد الشر في الروسه الشريره التردد ما قراله والتهدد ما قراله ما قراله غير تحقيق طموحاته العسيره من مزاياه الشجاعه والبراعه والرجال هالحكايه ما تثيره والدعايه ما تثيره شامخ من الاجبل في هامته واكبر دلاله من بدايه الانقلاده ما تعثر به بعيره الزعيمه اللي عن الهقوات ما تقصر احباله الكريم اللي كرم كفه ومداته كثير أسس الحكم السعودي والسعد والعز فاله واسترد الحكم الأول بالسلاح وبالذخيرة وحد الشعب السعودي من جنوبه لا شماله رغم تشتيت الفئات ورغم الحداثة الخطيرة اعتلى على الشداد وورث الحكم العيال هالعيال اللي على صدق وعلى حق وبريره استلم سعود بعد العود والحملة ارتكاله والفرح في جيته غرد على الأغصان قيره والملك فيصل عريبه وصل من نبعاله صاله الغيور الصاقي اللي في حنك وفي غيره ذم حكم ذم صلى الله عليه الملك فيصل عريبة وصل منه بعلى صاله الغيور الصاقي اللي فيه حنك وفي غيره ثم خالد ثم ابو فيصل وعبد الله الحال اغتنى شعبه وفاد وجاد من جوده وخيره المكارم والعقايا والبذل محر ماله لين من زود العقايا ما بقي نفس فقيره ثم حكم الحاكم الصارم عسى تبقي لياله الملك سلمان بن عبد العزيز الله يجير اسفل للحكم واستبشر ورحب في قباله مشتهر قبل الحكم بقيب والسمعه شهيره ما يخيب من نصاه ولا يخيب من عناله وقفته بين العرب تذكر مثل شمسه الظهيره يا ملك الحزم يا عقل الوجيه لان ذال يشبه الزير لا من المعادي دق زير عونك محمد ولي العهد زز ومشي كاله وانت عونه في شؤونه والكبيره والصغيره يستشيرك في مشاريعه وفي تحقيق اماله وانت لاجات المواقف العصيبه تستشيره الطموح الفارس اللي نفتخر لاجا مجاله النوايب ما تحيره والصعايب ما تحيره كرس وجوده علشان الوطن وارخص رياله والكلايف والعقد من حكمته صارت يسيره ما قدرنا نعصي افضاله ولا نرضى بداله تستلذ عيونه بالنوم وعيونه سهيرة ما يحب الميل بن سلمان حتى في عقاله مستقيم ومستديم ويا عسى ربي نصير كل شيء في حراه وكل شيء من خلاله وزبنا الأولى فالأولى محد خشيره والفخر موروث من جده ومن عمه وخاله المواقم مكرمه والمعتدي حايس مريره يا محمد وانت مثل قويق ظللنا ظلاله يا محمد وانت عز الشعب كله وانت اميره لا غريبه والحكم فيكم سلاله من سلال كل منكم سيف صارم ذاخرينه في جفيره اسرة تحكم بشرع الله وابن الصلع داله حي الله من رجال وحي الله من عشيره واظفر حنا رجاله واصقر
حنا رجال نكسر الاعداء بحد السيف وتعود كثير. والله ان الجيش صادق في صموده وانفعاله ما يحس بالاعداء لو صار تجموعا غفيره من وانا بالتعدي والتصدي والاختاله الجنود مجنده وموقده نار وسعيره والبلاد القاهره من زارها يرتاح بالها لمن والعز والايمان والنعمه وفير شاعر عبر من الاعماق والسف قاله ملحمه ما هي بالاولى ولا هي بالاخير. سلام عليكم. وأما الآن مع الشاعر فهد النفيعي. أهلاً وسهلاً بالضيوف ومرحباً ترحيبة الطيب والإجلال، جئتم إلى هذا المكان محبة ضيفاً عزيزاً في مكان غالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يمسيكم بالخير جميعاً. نبارك لفارس هذه الليلة أخونا الشاب فهد تركي الزايد العتيبي، وندعو له نحن وإياكم بدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم، بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. يا مرحبا في محل مكملين اللزوم، عزوة بني عمي اللي علي شانها، أهل الكرم والشجاعة كل ليل ويوم تشهد مواقفهم ويبين عنوانها. نفخر ونعتز فيكم ما تهون العزوم، ما دامت إن المباني فوق سيسانها، جلال من والرخاء في مملكتنا يدوم، في ظل حكامها اللي درع ومانها. يا لا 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 يا لا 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 لا. بو فهد يقولها والضيوف لهم مكانه، في حلال من كرامها تعلى شانها، مبتدا الاعلام ذكر الله اللي لا سواه، مبتدا الاعلام ذكر الله اللي لا سواه، والصلاة على النبي خير من صلى وصام. مرحبا بضيوفنا اللي لفوا من كل صوب، بو فهد يقولها والضيوف لهم مكانه، في حلال من كرامها تعلى شانها، في حلال من كرامها تعلى شانها. يقول نبدأ بذكر الرب علام الأسرار، نبدأ بذكر الرب علام الأسرار، سبحانه المعبود يا ذا الجلال، وصلوا على محمد عدد وبل الأمطار، شفيعنا يوم البعث والزوال. زانت هجوس الشعر، زانت هجوس الشعر وتحث الأفكار، وقامت تسابق من يمين وشمالي. يا مرحبا ترحيب هيبة ومقدار، يا مرحبا ترحيب هيبة ومقدار، باسم الرجال مكرمين الرجالي. يقولها تركي وهو يحكم الشار، الراس طايل والمواقف اجزالي. مبروك يا فهد وفي كل مضمار، مبروك يا فهد وفي كل مضمار، كل يهني من جنوب وشمالي. ليله فرح، ليله فرح تجمع زحازيح وكبار، قول وفعل يعرف ولا به مجالي. والزايدي محزم عتيبه ذر الدار، والزايدي محزم عتيبه ذر الدار، ميقافهم معروف اول وتالي، أخذوا سنام المجد والوقت دوار، وسجل لهم ما بين عم وخالي، هم مكرمين الضيف والجاه للجار، وطوحهم للعز وعلى المعالي. عاشوا على القمة، عاشوا على القمة طويلين الأشبار، وافين للوافي والضيف غالي، نعم القبيلة من طويلين الأعمار. لاد العتيب إماما الكل جالي، وكل القبائل نعم في كل محضار، وكل القبائل نعم في كل محضار، تاريخهم معروف ما به جدالي، واليوم في حكم الملك ما به أخطار. ألم سايد والولي خير والي، ولي عهد المملكة عز وإصرار، رؤيا ومجد وخير في كل حالي، وختامها تحية إجلال وكبار، لأهل الحفل والضيف والرأس عالي. سلامتكم. وقبل ختام حفلنا المبارك تكريم لمشاركي هذا الحفل، فليتفضلون مشكورين لأخذ الصورة التذكارية واستلام هداياهم. الشاعر فهد النفيعي.
الشاعر عبد المغني العيلي. الشاب البراء علي القحطاني. أيها الحفل الكريم، ومع فقرة الشيلات وهي ختام فقرات حفلنا هذا، شيلة مهداة من عم العريس عبد العزيز صالح الزايدي، كلمات وأداء محمد فيصل المتعاني، وشيلة من كلمات الشاعر فهد بن معيوض الزايدي، أداء المنشد شاهر الوعيلي. شيلة من كلمات وأداء الشاعر محمد فيصل المتعاني. سلام تسليمان وصل الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. الزايد اسمع لامسا ملنا صيت الزايدي، أبشر بسعدك فينا رضيق ولا في الساعة. البارحة كل الرقد وانا على مركايتي أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة، أبغى التقي بالشعر وأبغي كيف موعايتي مضمون يصل للترند ويطرب اللي يسمعه. لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وبتحدى الأصمعي في عكاظ وابني صومعه. دعاني يدعي وناداني وانا جيت عادي نجدد عهد الصداقة والوصل ما نقطعه. من كبر جود الأجودي معروف بيت الأجودي، ابحث عنه حتى في جوجل ما بتلقى موقعه. دامت وفود الناس مثل الحج الأكبر في كدي لحفل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه. سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي، شرواك يبشر بالمقام اللي يجمني معه. أبوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي، مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبعه. والزايد اسمع لامسا مولانا صيت الزايدي، يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في الساعة. البارحة كل الرقد وانا على مركايتي أسامر القمرة وطالع في الجهات الأربعة، أبغى التقي بالشعر وأبغي كيف موعايتي مضمون يصل للترند ويطرب اللي يسمعه. لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وبتحدى الأصمعي في عكاظ وابني صومعه. دعاني يدعي وناداني وانا جيت عادي نجدد عهد الصداقة والوصل ما نقطعه. من كبر جود الأجودي معروف بيت الأجودي، ابحث عنه حتى في جوجل ما بتلقى موقعه. دامت وفود الناس مثل الحج الأكبر في كدي لحفل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه. سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي، والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي، شرواك يبشر بالمقام اللي يجمني معه. أبوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي، مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبعه. والزايد اسمع لامسا مولانا صيت الزايدي، يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في الساعة. شيلة بمناسبة زواج الشاب فهد بن تركي الزايدي، من كلمات الشاعر فهد الزايدي، ومن أداء المنشد شاهر الوعيلي. عندنا صالح وفي الحفل الكبير، حياكم الله تراحب المطر، حي الله الضيف والجمع الغفير، الليل فونا على عز وقدر. يا مرحبا بالكبير وبالصغير، في حفل الشيخين يرحب من عصر، في
حفل شيخ يرحب من عصر. يا ليلى لا لا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا الله انا طالبك وانت القدر اللي بكفك مفاتيح القدر تجيرنا من لهايب زمهرير وتجعل لنا جنتك دار ومقر وتعيننا وانت بعبادك بصير يا واحد عالم احوال البشر تعبت ساهر كيثر ذا الاخر ولا بان جدي ولا بان الفجر ولا بان جدي ولا بان الفجر يا ليلى لا لا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 بين الهقاوي وتحديد المصير ضاع التعب لا ثمان ولا عشر يا ليت صبري مثل صبر البعير وادحم كبار الهقاوي بالصبر حي الله الضيف والجمع الغفير اللي لفونا على عز وقدر عند الصالح وفي الحفل الكبير حياكم الله تراحب المطر حياكم الله تراحب المطر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا مرحبا بالكبير وبالصغير في حفل شيخ يرحب من عصر حلت هل الجود والسيف الشطير ربعي بن زايد اسهم الخطر في حفل تركي بعد هذا الضمير قمت اتنكى من بيوت الشعر لا جاتنا دعوة ما نستخر ولا لنا دون ميقف عذر ولا لنا دون ميقف عذر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 تركي زبون المراجل والامير راعيها لا في يسر ولا عسر محكم الشاور لا ضاع الشوير راعي المواقف وحزام الظفر تزهاه كلمات نعم وبها جدير انا اشهد انك كفو سر وجهل تزهاه كلمات نعم وبها جدير انا اشهد انك كفو سر وجهل انا اشهد انك كفو سر وجهل يا ليلى لا لا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 ومن التهاني مثل فوح العبير انزفها لان عريس المعتبر مبروك يا فارس الحفل الكبير فهالسمي وباسمه نفتخر مبروك يا فارس الحفل الكبير فهالسمي وباسمه نفتخر الله يتمم لك افراحك بخير ويوفقك يا سمي طول العمر ويوفقك يا سمي طول العمر يا ليلى لا لا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا الله انا طالبك وانت القدير اللي بكفك مفاتيح القدر تجيرنا من لهايب زمهرير وتجعل لنا جنتك دار ومقر وتعيننا وانت بعبادك بصير يا واحد عالم احوال البشر تعبت ساهر كيثر ذا الاخر ولا بان جدي ولا بان الفجر ولا بان جدي ولا بان الفجر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 بين الهقاوي وتحديد المصير ضاع التعب لا ثمان ولا عشر يا ليت صبري مثل صبر البعير وادحم كبار الهقاوي بالصبر حي الله الضيف والجمع الغفير اللي لفونا على عز وقدر عند الصالح وفي الحفل الكبير حياكم الله تراحب المطر حياكم الله تراحب المطر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا مرحبا بالكبير وبالصغير في حفل شيخ يرحب من عصر حلت هل الجود والسيف الشطير ربعي بن زايد اسهم الخطر في حفل تركي بعد هذا الضمير قمت اتنكى من بيوت الشعر لا جاتنا دعوة ما نستخر ولا لنا دون ميقف عذر ولا لنا دون ميقف عذر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 تركي زبون المراجل والامير راعيها لا في يسر ولا عسر محكم الشاور لا ضاع الشوير راعي المواقف وحزام الظفر تزهاه كلمة نعم وبها جدير انا اشهد انك كفو سر وجهر تزهاه كلمة نعم وبها جدير انا اشهد انك كفو سر وجهر
البارحة كل رقد وانا على مركايتي اسامر القمرة وطالع في الجهات الاربعة ابغى التقي بالشعر وابغي كيف ما وعايتي مضمون يصل الثرث ويضرب اللي يسمعه لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وبتحدى الاصمعي في عكاظ وابني صومعه مثل الحج الأكبر في كدي لحبل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه سلام تسليم نوصل هالثرية والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجمني معه أبوك صالح كان ونعم حتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسه والكرم من منبع والزايد اسمع لامس مولانا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعة البارحة كل رقد وانا على مركايتي اسامر القمرة وطالع في الجهات الاربعة ابغى التقي بالشعر وابغي كيف ما وعايتي مضمون يصل للثرث ويضرب اللي يسمعه لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وبتحدى مثل الحج الأكبر في كدي لحبل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه سلام تسليم نوصل هالثرية والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجمني معه أبوك صالح كان ونعم حتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسة والكرم من منبع والزايد اسمع لامس مولانا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعة والزايد اسمع لامس مولانا صيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعة يا ليلى لا لا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 يا الله أنا طالبك وانت القدير اللي بكفك مفاتيح القدر تجيرنا من لهايب زمهرير وتجعل لنا جنتك دار ومقر وتعيننا وانت بعبادك بصير يا واحد عالم احوال البشر كنت ساهر كيثر ذان اخر ولبان جدي ولبان الفجر ولبان جدي ولبان الفجر يا ليلى لا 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 يا ليلى لا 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 بين الهقاوي وتحديد المنطقة
الله يحييكم، حياكم الله، الله يحييكم، حياكم الله. البارحة كل الرقد وانا على مركايتي اسامر القمرة وطالع في الجهات الاربعة، ابغى التقي بالشعر وابغي كيف ما وعايتي مضمون يصل الثرث ويطرب اللي يسمعه. لو عشت في عصر الملاحم كنت ببلغ مقصدي وباتحدى الاصمعي في عكاظ وابني صومعه. دعاني الداعي وناداني وانا جيت عادي نجدد عهد الصداقة والوصل ما نقطعه. من كبر جهد الاجودي معروف بيت الاجودي ابحث عنه حتى في قوق ما بتلقى موقعه. دامت وفود الناس مثل الحج الاكبر في كدي لحبل فهد اللي تقدم للوجوب وصنعه. سلام تسليمه نوصلها الثريا والجدي والشكر والعرفان في مبدأ القصيد ومطلعه. اليوم يا تركي في قدرك حاضر على موعدي شرواك يبشر بالمقام اللي يجملني معه. ابوك صالح كان ونعم حاتمي وبواردي مصدر فخر والطيب ساسه والكرم من منبعه. والزايد اسمع لا مسمى لا نصيت الزايد يبشر بسعدك في نهار الضيق ولا في السعه. البارحة كل الرقد وانا على مركايتي اسامر القمرة وطالع في الجهات الأرض.